اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا وعلمنا وطالبتنا وطالبتنا من يومنا هذا الى يوم الاخره اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاه تبشرنا بها واهلنا واولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا من يومنا هذا سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعا.